تصاعدت النيران في غزة. صواريخ الفصائل الفلسطينية تتساقط على تل أبيب، وغارات إسرائيل تدمر البنية التحتية لقطاع غزة. قتل ودماء وفوضى تعم المكان. وبعد أيام وعشرات التصريحات وحملات الدعم، قالت القاهرة كلمتها. وساطة مصرية أنهت القتال بالكامل ووضعت هدنة جديدة بين الطرفين، هدنة طلبتها إسرائيل بعدما تعنتت لأيام، ولم ترفضها الفصائل الفلسطينية كونها وصلت متأخرة. وبينما كانت الحرب تضع أوزارها، اتجه العالم العربي للحديث عن قوة مصر السياسية ثم قوتها العسكرية التي تضخمت في السنوات الأخيرة ومكنتها من الوصول لمراتب قوية في سلم ترتيب أقوى جيوش العالم. واليوم نأخذكم في مقارنة افتراضية بين مصر وإسرائيل، فلمن ستكون القوة والسيطرة؟ في تقريره السنوي، أصدر موقع جلوبال فاير باور المختص بالشؤون العسكرية الترتيب لأقوى الجيوش في الشرق الأوسط لعام 2021، ووفق الترتيب احتلت مصر المركز الثاني على مستوى الشرق الأوسط لتتفوق على كل من السعودية وإيران، فيما جاء ترتيبها على المستوى العالمي في المرتبة الرابعة عشر مع تضخم قوتها العسكرية بشكل رهيب وتحقيقها الكثير من القفزات النوعية في مختلف القطاعات. أما إسرائيل فاحتلت المرتبة السادسة على مستوى الشرق الأوسط، فقد تفوق عليها كل من المملكة العربية السعودية وإيران. وعلى مستوى الترتيب العالمي فجاءت في مرتبة تعتبر جيدة، حيث وضعت في المرتبة 20 عالمياً. ورغم عدم تغير مواقع الدولتين في الترتيب العالمي تقريباً، لكن القوة العسكرية قد تكون اختلفت كثيراً عن السابق، خصوصاً في ظل التطور العسكري الذي يشهده العالم وتعيشه منطقة الشرق الأوسط تحديداً في آخر السنوات. والآن إليك مقارنة مفصلة بين القوتين. القوة البشرية. من حيث تعداد السكان، تتفوق مصر على إسرائيل بأكثر من 90 مليون نسمة، حيث يصل تعداد السكان في مصر لأكثر من 104 ملايين نسمة، فيما يبلغ تعداد سكان إسرائيل لأكثر من 8 مليون نسمة. أما عن القوى العاملة المتاحة في البلدين فتتباعد الأرقام بين الطرفين، فلدى مصر أكثر من 42 مليون فرد، فيما تملك إسرائيل أكثر من 3.6 مليون فرد. ومن ناحية الجنود الفعالين، تتفوق القاهرة بقوة على تل أبيب، حيث تملك مصر 450 ألف جندي فعال، فيما تملك إسرائيل 170 ألف جندي فعال. أما من ناحية جنود الاحتياط في الدولتين فتتقارب الأرقام كثيرا بينهما، حيث تملك مصر 480 ألف جندي احتياط، في حين تملك إسرائيل رقما قريبا للغاية منها، فيقدر عدد جنودها الاحتياط ب465 ألف جندي. وتظهر الإحصائية الأولى تفوق مصر بقوة، خصوصا في التعداد الإجمالي للسكان والجنود الفعالين في الجيش بشكل عام، ما يجعلها قادرة على رفع عدد المقاتلين بشكل سهل. أما عن ميزانية كل من البلدين، قدرت ميزانية مصر الدفاعية عام 2020 بما يقارب 10 مليارات دولار أمريكي. أما إسرائيل فكانت ميزانيتها أكبر من ذلك بكثير، حيث قدرت بأكثر من 16 مليار دولار أمريكي لتصنف من بين الأضخم في المنطقة. القوة الجوية. تملك القوة الجوية المصرية مجموعة طائرات بلغ عددها 1053 طائرة، في حين تملك إسرائيل مجموعة طائرات بلغ عددها 595 طائرة، من بينها طائرات مقاتلة تملك مصر منها 250 طائرة.
وتملك إسرائيل 241 طائرة. أما طائرات الهجوم الأرضية فتتفوق مصر بقوة على إسرائيل في ذلك النوع، حيث تملك 88 طائرة منها، في حين تملك إسرائيل 23 منها. وتتفوق القاهرة مرة أخرى على تل أبيب بطائرات النقل، حيث تملك مصر 59 طائرة وتملك إسرائيل 15 طائرة. ومن جهة طائرات التدريب تملك مصر 341 طائرة، في حين تملك إسرائيل 154 طائرة. أما عن طائرات المهام الخاصة فتتفوق إسرائيل في هذا النوع، حيث تملك مصر 11 طائرة فيما تملك إسرائيل 23 طائرة. ومن ناحية طائرات الهليكوبتر فتتفوق مصر بإجمالي الطائرات، حيث تملك مصر 304 طائرات فيما لدى إسرائيل 128 طائرة. ويضاف لذلك طائرات الهليكوبتر الهجومية، حيث لدى مصر 91 طائرة ولدى إسرائيل 48 طائرة. ومن جديد تتفوق مصر على إسرائيل بقوة، ووفق محللين فإنها تملك القوة الجوية ضد إسرائيل في الوقت الذي تملك فيه تل أبيب أقوى الطائرات وأحدثها. القوة الأرضية. نبدأ بالدبابات القتالية. لدى مصر 3735 دبابة، وتملك إسرائيل 1650 دبابة. ثانياً، المركبات المدرعة، فلدى الجيش المصري 11,000 مدرعة، أما الجيش الإسرائيلي فلديه 7500 مدرعة. أما عن المدافع ذاتية الدفع فلدى مصر 1165 مدفعاً، ولدى إسرائيل 650 مدفعاً. ومن ناحية المدفعية الميدانية فبحوزة الجيش المصري 2100 مدفعية، ويملك الجيش الإسرائيلي 300 مدفعية. وأخيراً، قواعد إطلاق الصواريخ، فلدى مصر 1235 منظومة بأنواع مختلفة، في حين تملك إسرائيل 100 منظومة مختلفة. القوة البحرية. من حيث الأسطول البحري لا يملك الطرفان أسلحة بارزة، لكن مصر تتفوق في الإجمالي بقوة، حيث تملك القاهرة 316 قطعة بحرية، في حين تملك إسرائيل 65 قطعة بحرية. من بين هذا الأسطول الغواصات، حيث تملك مصر 8 غواصات، في حين تملك إسرائيل 5 غواصات. ومن جهة الفرقاطات تملك مصر 9 قطع منها، في حين لا تملك إسرائيل أي قطعة من هذا النوع. ومن ناحية السفن القتالية تملك مصر 7 سفن، في حين تملك إسرائيل 4 قطع فقط. يضاف للأسطول الزوارق الدورية التي لدى مصر 50 منها، ولدى إسرائيل 48 سفينة، بالإضافة للسفن المضادة للألغام، والتي تملك منها مصر 23 قطعة، في حين لا تملك إسرائيل أي قطعة. وتنتهي بذلك القوة البحرية للطرفين. وبالانتقال إلى الخدمات اللوجستية، فلدى مصر 83 مطاراً، ولدى إسرائيل 42 مطاراً. أما عن الموانئ والمنافذ البحرية فلدى مصر 11 ولدى إسرائيل 5. وفي النهاية يظهر التفوق المصري بقوة على إسرائيل في جميع النقاط دون استثناء، فيما تملك إسرائيل مزايا معينة، منها التقنية الحديثة لأسلحتها والتطوير الدائم لطائراتها ومنظومات الدفاع الجوية خصوصاً. ويبقى لمصر الدعم العربي والدول المحيطة، ما يخلق عبئاً على إسرائيل ويعطي لمصر الامتياز دائماً في حال اندلاع الحرب بأية لحظة. وبعد كل تلك الإحصائيات يبقى السؤال لكم: لمن ستكون الغلبة في حال اندلاع الحرب بين مصر وإسرائيل؟
فإذا أعجبك الفيديو اقترح علينا مقارنات جديدة لتشاهدها قريباً.